أعزائنا المشاهدين تنطلق الرحلة إلى مطار don't forget to subscribe. ديروا جيم سبسكرايب. والله باللي في وسطنا المجتمع influencers. ماشي انفلونسر، كلهم تربحوا الدراهم من اليوتيوب من المشاهدة. ماشي كل واحد يصور في روحه ويحط شايف ايه؟ أنا هذيك النهار درت فيديو انا والله شاطر نفتح شي يوتيوب دير فيها حاجة صح عندنا عفايس كيما هادو تاع سبوتينغ تاع عجبوني العفايس شغل كيما بليك فهمني. هو أنا نقدر ندير ديسكسيون صف تاع لي زاتيير ها كمل كومنت ساينتيفيك ما عنديش مشكل تكتب في الكومنت. تصورها 60 اف بي اس تولي يسموها تولي تشد لي 5 دقائق. هذه تشد لي اكثر بس راهي 30 اف بي اس فريم بير سكند. الكاميرا اللي عندنا في المرة والله قلت بخطر نشري الجو برو بعد تلصقها لهنا ديريكتومون خلاص فهمني صافي كاع راسك على فوق كامل ريكوردي لا نشتي كيما هكا بعد نولي نفرج في التصاور تاعي. شكون احمد اللي سمع الدار غادي يقول لي احمد سجاوب انا ما تشمع عليا إذا كان الكافي هذا روحي جو مستوى شي فينا تشوفي كاسات شاي والله في ساعات الله يا طلع عندك هذا اللي صور والله عنده تقدرش تقدر ريزيرفي بسكوت إذا ما لحقتش لي بون.
وحده على بالك واش يديروا فيها. كاين واحد يديروا فيها لي سيميلاسيون بي ان سي الاستوار وليزوتيس، يديروا لهم باش يسكيبي ويتزحلقوا. بالك هذيك بالك عندنا في السونتر تاع القبه. بس انا رويت لهم في الديزاين والله مليح يعجبني. شكون؟ لو يخدم لهم في الكونت تاع الديجيتال كونت. فهمتك. والله مليح كوش تاع الراجل. لازم تكون ايكيب مليحه. لا عجبتني والله، غير خليه يخدم لهم بروفيسيونيل. خصني نبدلها هادي راحت فيها كاع. على بالي كونتي الاخر هو اللي طلع الجامعه العظم. ايه ما بيناش مزياناش. كنا ناويين ندو هادو. بس على بالك كي هبطنا نهبط كما كنت يا اخي. الطلعه ثاني تطلع نفس الطلعه. وعطينا صور مش فيه تركبت منها وشوف باسكو تطلع وتطلع. كابابل الا دار فيراج قبله شوف الا طول الفيراج هذاك شوفو مليح. اون جينيرال شوفو مليح. اون جينيرال الجماعه اللي مثلا يطيروا ويشوفوا شنو مليح. البانك انجل هنا عند الحدود تاع الميلان درجة الميلان 30 درجة برك ماكسيموم جو بونس. سينو على بالك تقدر يخبطها هكا. هم اصحابك شكون؟ الصفر. الصفورة الصغيرة الصفرة تربح قال كيفاش؟ المبيدات الحشرية ولا اونغار تاع لي مانتونونس تاع الهليكوبتر. كارغو. هذه تشبه لهذه. كان واحد 700 يقدروا يديروها تعقيد باساجي ولا يقدروا يديروها كارغو. يحول هذه السياج ويديروها كارغو. ما على باليش الاخرى الاولى هذيك نورمالمون ما تحولش. هذيك يحولوا 700 وهذه ديريكتور هذه شغل تاع كارغو ديريكت. ممكن
البلاد مليحة وراني ساكن لقيت دايرين الناس طالب بوست ترانسفير جديد معناها الإلكتريسيتي راح يكون معاهم بروبليم في الصيف. ان شاء الله. مثلا عندكم بروبليم في الصيف؟ لا احنا ما عندناش باسكو زاد دوك زاد النسبة السكانية. صح. زاد البوست جديد. فهمتك. بعد دبرت عليها مثلا بقات واحد الاسباس قلت له كان واحد يديرو مونتيك قلت له ودي نحتاجو شاطو نحتاجو صونا جديد شفت هذوما اللي أول قال لي صح قلنا ممكن عاود يضربو شوف واش بيجي على صونا كان مسؤول الحي ثم ماشي مسؤول الحي هما هنا طيش الكلمة بعد تمشي فهمتك. بعد تروح كان مسؤول الحي بعد كي قلت له هاك ولات باسكو راشي مكانش شغل عليه ما هو ليز امبورطون دير مونتيك والله بفرياتك عندكم مليحة تم شوية. ما عندنا بروبليم انه مالح باسكو جينا في الكروار كاين جبل تاع ملح شوف تلقى في الكوطي هاي الوطاني بس ما تقدر هنا جبل تلقى هنا هي تلقى من المحلوم هنا تلقى مالح فهمتك. تلقى مالح تري مالح معناها في الملح الاكسبليكاسيون اللي كاين يكون كيف تعرف منها تعرف اللي مالح لازم عاود تفلتر مليح. قدروا تجيبوا الحوت ديريكتوم بدون ما تربوه لا ماهيش درجة الملوحة اللي يعيش فيها. وقيل يقدر يعيش صح. والله بيزار انا قبل الموضوع تلقاه حلو كونتي منها حلو كونتي منها حلو مالح. سيدتي وسادتي مرحبا بكم قاعدة طائرة انطلاق حينا. Mesdames et messieurs, bienvenue à bord, votre commandant décollage imminent. Ladies and gentlemen, welcome on board. This is your captain speaking. Taking off shortly. Cabin code station takeoff. بدنا نهار اللي قلت لك كان في الطيارة تاع بريتش عيطت في الطيارة قلت لها والله صح. روح قلت لها ما بين فيزا عطيك فيديو جاتك؟ مشات لي قلت لك مشات لي صح. بس ما جاتليش انا حاجة صح ما جاتليش. مشات قالك في بي ان لازم تدير. نو اوكي. مشات ما جاتليش. بعث لي فيديو بعد اسمه بس عبرت لي ما جاتليش. فريق ما شكل ياسر ما شكيتش شكيت دايرين كمبانينهم والله اعلم. كنت ظهرت في هذيك الفوضى. مو عاد هايلة. ما يسمع شفتها ساعة ولا فايت اسمعني شديد ساعة مشيت شوي شريت ساعة اشتريت انجنا اشتري الفول كامل لازم ديكونكتيف كل خفك. اش يخدموا في الهايت اش يخدموا في الهايت جاب ربي ادق في الحساب والله اعلم. هو المايل والله اعلم. خلاص هنا بدنا نروحها لا بيست تما نطلعوا فيها لا بلان 305